أيد تلوح من غيب وتغمرني بالدفء والضوء بالأقمار بالشهب ما للعصافير تدنو ثم تسألني أهملت شعرك راحت عقدة القصب رفوفها وبريق في تلفتها تثير بي نحوها بعضا من العتب حيرة أنا يا أنا والعين شاردة أبكي وأضحك في سري بلا سبب أهواه من قال من قال من قال من قال أهواه من قال إني ما ابتسمت له دنا فعانقني شوق إلى الهرب نسيت من يدي أن أسترد يدي طال السلام وطالت رفة الهدب حيرة أنا يا أنا أنهد متعبة خلف الستائر في إعياء مرتقب أهوى الهوى يا هلا إن كان زائرنا يا عطر خيم على الشباك وانسكب